فرجيكم الديكور، الشغلات اللي جبناها يعني واللي عملناها انا ومرتي. انا زوجي. هات نشوف. شوفوا، هاي سورية. شو هالدلال؟ هاي الوحيدة السورية يمكن، مو؟ الدلال اللي عملت لي اياه. تستاهلي اكثرين. حبيب قلبي. هاي عادات وتقاليد جزائرية، وهي كمان نفس الشيء. هذا مسبحة. مسبحة، وهذا مصحف صغير، تمام؟ هدول بيتعلقوا على هدول، يجوا هيك مثل الفخار، بيتعلقوا على البراد او على المفاتيح او شيء. هاي هنا هذا نقول له الجهاز، يجي كعب والشنطة. حلو. تمام، هون المكياج وال perfume، يعني هدول زيادة من هلا صراحة أنا يعني كلهم جايبهم، بس ما بعرف إنه شو بيسموهم. أنا يعني تبعت العادات والتقاليد الجزائرية، بس يعني بالتفصيل ليش ما بعرف. أنا بدي إياك هلا تفصلي. هاي؟ هذا المكياج وهدايا يجيبهم العريس للعروس. حلو. تمام. هذول مين جايبهم؟ مو هدول أنا. الهدايا من البنات. حلو. هنا؟ هذا الحلو كمان. هذا جاتو، وهذا يديروا العسل، ها هو العسل، وهذا ديدغاجي. حلو، دراجي. هاي تبع الحنة، هذا ماء زمزم، رح نشرب ماء زمزم. ماء ورد مكتوب، مو زمزم. لا، هذا زمزم، هذا والله؟ زمزم. هذا والله. زمزم وهذا ماء ورد. ايه، فيه مصحف صغير مشان الله يبارك لنا. وهون كل ال product بتجيبهم العريس للعروس. حبيبي جاب لي اكثر ماركة بحبها، لا زوجي. إيه صح. زوجي. هذا مين؟ حبيت. هذا مين الشاب؟ ما بعرف، بغيرة. وهاي؟ هذا قط، هذا القريوش، هذا ما على باليش كيف يسموه، بس هذا الصابلي، لا مش الصابلي، نسيته. حلو. وهاي المكان اللي عملنا فيه كتب الكتاب. هاي الذهبات.